هل الفتن الموجودة في هذا الزمان، وجدته مكتوبا على المكتب هنا في القناة، هل الفتن الموجودة في هذا الزمان تبيح التجاوزات في الخطبة الشرعية من اختلاط برجال ونساء؟ وما هي الحدود الشرعية في الخطبة؟ والجواب: المسلم فوق أي أرض وتحت أي سماء يجب عليه أن ينضبط بالضوابط الشرعية من حدود الله تبارك وتعالى، والتي شرعها نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. فلا يجوز أبدا للمسلم بدعوى أنه يعيش في فتن أن يرتكب الحرام أو أن يفعل المعاصي. فشرع الله تبارك وتعالى يصلح كل زمان ومكان، يصلح كل زمان ومكان، ولا يجوز للمسلم البتة بدعوى أنه يعيش زمان الفتن أن يتفلت من الضوابط الشرعية، أن يرتكب الحرام وألا يفعل الحلال وألا يأتمر بالأمر وألا يجتنب النهي وألا يقف عند الحد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وقال الله جل وعلا: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال الله جل وعلا: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، أي لا يكلف الله تبارك وتعالى المكلفين من العباد إلا بما يطيقونه وبما يقدرون على فعله في زمن الفتن أو في غير زمن الفتن. فلا يجوز للخاطب أن يتجاوز الحدود الشرعية في الخطبة بدعوى أنه يتعرض للفتن، فعليه أن يستغفر الله وأن يتوب إليه وأن يحافظ على الصلوات في جماعة وأن يحافظ على العبادة وأن يحافظ على الصحبة الصالحة وأن يستعين الله تبارك وتعالى بكثرة الدعاء وأن يستعين الله تبارك وتعالى بقراءة ورد يومي من القرآن وأن يستعين بالله تبارك وتعالى على الصيام إلى غير ذلك من الوسائل التي تعينه على الثبات في الفتن. لكن لا يجوز له أبدا أن يتجاوز الحدود الشرعية. فالمخطوبة امرأة أجنبية عن الخاطب، الخطبة ما هي إلا وعد بالزواج، لا تحل حراما ولا تحرم حلالا. ولا يجوز للخاطب البتة أن يخلو بمخطوبته بعد أن يراها رؤية شرعية يطمئن إليها وتطمئن هي إليه. لا يجوز له بعد ذلك أن يسافر بها أو أن يخلو بها إلى هذه المخالفات الشرعية المعروفة التي وقع فيها كثير من البيوت. ثم بعد ذلك تقع المصائب وتقع الفتن العظيمة، ولا يلوم الإنسان بعد ذلك إلا نفسه. فلا يجوز لبيت مسلم يتقي الله ويخشى الله أن يسمح للخاطب أن يخلو بابنتهم المخطوبة، وإنما لا حرج أن يجلس معها في وجود محرم من المحارم مرة أو مرتين أو ثلاثا، بحيث يطمئن إليها وتطمئن إليه ويراها وتراه، كما قال صلى الله عليه وسلم: انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. أما أن يخلو بها خلوة تامة وأن تتجاهل الأسرة وجود هذا الخاطب الأجنبي مع ابنتهم بلا محرم وفي خلوة كاملة بدعوى أنه خطيبها، فهذا حرام شرعا، ولا يجوز البتة لبيت أن يفعل ذلك. فما حدث خلل في بيت من البيوت إلا لخروج هذا البيت عن حدود الله وعن شرع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وأسأل الله عز وجل أن يردنا وإياكم إلى الحق ردا جميلا. فالحدود الشرعية في الخطبة أن يرى الخاطب مخطوبته وأن تراها وأن يطمئن كل منهما إلى الآخر، ولا زيادة على ذلك إلى أن يعقد عليها العقد الشرعي. فلا يحل له بعد ذلك أي شيء. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يستر نساءنا وأن يحفظ بناتنا وأن يصلح أولادنا وشبابنا، إنه على كل شيء قدير.